هاي، ازيك يا ابو بكر؟ ازيك؟ ايه الاخبار؟ عامله ايه؟ الحمد لله. انت ازيك؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. سعيده انهم يعني اختاروني احاورك لا انا شخصيا. اسعد والله انهم اختاروني اني احاورك انت. اشكرك. اسمح لي بس في البدايه اشكر مركز السينما العربيه على فكره اللقاءات دي بين النقاد والسينما، لانها فكره شايفاها انها مهمه. نشكر علاء كركوتي وماهر دياب، واشكر بس الجهد اللي بتبذله الحقيقه. انا عندي مجموعه اسئله ليك عن التكوين الانساني والثقافي ليك، وجزء عن اللغة السينمائية في الفيلم، وبعدين نتكلم شوية عن الإنتاج في مصر، جزئية معينة، وهنكون طبعا في انتظار تساؤلات الحوار. تحب اوكي. تقول حاجة؟ تبتدي بحاجة لا قبل يلا ما؟ بينا انا جاهز. طيب. أم، لما بنيجي نعرفك دلوقتي بنقول مخرج في أول تجربة روائي طويل دخل في المسابقة الرسمية بتاعت مهرجان كان. الجمهور اللي كان حاضر مش أي جمهور، في العرض الأولاني صناع السينما والنجوم ونجمات سقفوا لك طويلا بعد انتهاء عرض الفيلم من إعجابهم بيه. خدت جايزة أحسن موهبة عربية من مجلة فرايتي 2018 في نفس الوقت، وجايزة تانية من مهرجان الجونة، وكان فيلمك مرشح للأوسكار عن مصر في أفضل فيلم أجنبي. طبعا إلى جانب الاحتفاء بيك في مهرجانات دولية أخرى وجوائز تانية. لكن لما بتسمع الأشياء المبهجة دي بتحس بإيه دلوقتي؟ هل بتشعر بمزيد من المسؤولية تجاه ما هو قادم، ولا عبء، ولا الكلمات دي أصبحت عادية بالنسبة لك وأنت تجاوزتها وذهنك مشغول بأشياء أخرى؟ اعتقد انا مش زي ما انت بتقولي في الاخر، انا مش بفكر في الموضوع ده قوي. انا شايف ان اعتقد كل فيلم بيتعمل لازم يتعمل كانه اول فيلم ليك. و يعني مش هتفرق خالص بقى الافلام اللي انت عملتها قبل كده او الشغل اللي انت عملته قبل كده، لان كل فيلم بيتحسب لوحده. فبالنسبه لي اكشن الموضوع، يعني انا حاسس ان السؤال ده بيجي لي هو مش بحس بيه حاجه، لان هو مش بي انا مش حاسس بعبء، مش حاسس ببريشر معينه او كده، لان يعني الفيلم الجاي هيبقى صعب برضه، يعني هيبقى صعب يتعمل زي الاولاني، واللي بعده هيبقى صعب لو في بعده اصلا. ف مش ببص ليها انا عملت ايه قبل كده وايه اللي هيتعمل بعد كده، اكتر من ان هو ايه الفيلم اللي انا عاوز اعمله دلوقتي من غير اي مقارنه للشغل اللي عملته قبل كده او الفيلم حصل له ايه. مم. ولا حتى إحساس بأن أنت قلقان إنه لازم الفيلم اللي جاي يبقى أقوى؟ حتى الشعور لا ده؟ مش لا خالص، لان انا متفاهم جدا ان الشعور ده هيبوظ الفيلم الجاي. يعني لو قعدت افكر ان الفيلم ده لازم يبقى احسن من اللي قبله، ما اعتقدش ان التفكير بيبقى بيسهل الدنيا على اي حد. وكمان مش محتاجه، لان هو يعني ده فيلم والفتره بتاعته المرحله بتاعته عدت، ولازم اتعداها. فمش بفكر بكتير ان هو عبء، بالعكس انا شايفه فرصه جديده، انا شايفه فرصه انا اعمل حاجه تانية. مم. طيب، لو رجعنا كام سنة كده لورا، وأنت والدك طبيب مصري دكتور أحمد شوقي، والدتك نمساوية، يعني لما تبص لهذا التزاوج الثقافي الحضاري، تقدر تقول لنا، تكلمنا وتقول لنا ايه عن البيئة اللي وفرها لك هذا التزاوج الثقافي، وخلق ابو بكر شوقي الفنان والانسان اللي على هذا المستوى من الوعي والموهبة؟ أم، والله ما عارف، بس اعتقد الحاجه الاساسيه اللي هي ان انا طلعت بيها، آه، هي ان اعتقد فكره الحوار، ان كل حاجه لازم الواحد يتساءل في اي حاجه ويبقى شاكك في اي حاجه ويتحاور مع الاخر. يعني فكره ان في ناحيه تانية وتتحاور معاها وتفهم رايها ايه، بدل ما تشوف ان الموضوع صدام بتشوفه كحوار. واعتقد دي حاجه مهمه يعني انا اتربيت بيها، وحاسس ان هي حاجه مهمه ان هي تبقى موجوده اكتر، لان هي مش حاسسها جزء من حياتنا دلوقتي. يعني ثقافة الحوار دي ما بقتش موجودة يعني تقريبا، أو بقت موجودة بس كل واحد بيحاور مع الناس اللي هو فاهم آرائهم أو متفق معاهم، وبقى كل واحد عايش في البابل بتاعته. فأعتقد هو ده المين اسبكت اللي أنا طلعت منه في من الحياة دي. مم. آه،
عندي احساس ان والدتك برضو كان ليها تاثير هذا ليس تقليل من الجانب المصري ولا دور والدك، طبعا ليه كل التقدير، بس هل والدتك كانت بتشجعك على قرايات معينه؟ هل كان في حوارات خاصه بينا؟ احساسي انها لعبت دور في الطريقه اللي بتبص بيها للناس وللقضايا. هل ده احساس يعني كان في اكيد كان في دي دخلت السينما بالنسبه لي قبل ما اخش ادرس. كان يعني هو المنفذ بتاعي كان والدتي، لان هي اللي كانت مطلعه جدا على الافلام، بتحب جدا الافلام الاندبندنت بالذات، وكانت كانت دايما وانا طفل صغير بتاخدني معاها السينما. ف معظم الافلام اللي انا اتفرجت عليها اللي كان ليهم تاثير قوي عليا كان شفتهم معاها او شفتهم من خلالها. فطبعا كان في يعني ده تاثير اساسي، دي حاجه جت من البيت يعني. لان انا ما كانش يعني ما كنتش عيلتي ما كانش فيها مثلا حد شغال في السينما او كان شغال في الاخراج. ف بالنسبه لي الدخله كانت من خلال ان انا كنت بتفرج على افلام وكنت حابب ان اخش فيها. طيب انا عارفه انك درست سياسه، اذا المعلومه عندي صح انك درست سياسه وسينما بالتوازي. انا مش عارفه انت اخترت مين فيهم الاول، هل وليه جمعت بين الاثنين مع ان ده جهد مضاعف؟ هل عدم ثقه في السينما ولا لان السياسه كانت حاسس انها هتخدم مشروعك السينمائي؟ اعتقد هو الموضوع كان زمان، بس الفكره وقتها كانت ان انا كنت عاوز يعني ما كنتش عاوز ادرس سينما لوحدها فقط. انا حاسس ان ان كمخرج الواحد لازم يبقى عارف حاجات كتيره تانية غير الاخراج، ويبقى مطلع جدا على حاجات تانية. وكنت حاسس ان انا حابب، انا كان عندي الوقت وقتها وكنت حابب اني ادرس حاجتين في نفس الوقت. حتى لو ان هي مثلا وقفت قدامي شويه في ان انا ما اشتغلتش كتير قوي وقتها، لان الفتره دي خدتها دراسه فقط، لان كنت بروح الصبح هنا وبعد الظهر هنا. دي صعبت الدنيا شويه، بس علمتني حاجات تانية كتير، وعلمتني الالتزام، ودي كانت يعني علمتني صفات تانية ساعدتني جدا بعدين. انت بدات الاول، اول اختيار كان السياسه ولا السينما، ولا الاثنين كانوا في نفس السنه؟ لا، السينما كانت في الاول. اعتقد انا عمري ما كنت شاكك يعني. كنت من اول بعد المدرسه كنت عاوز اخش في سكه الاخراج، او انا اعمل افلام عامه، مش اخراج بس كنت عاوز اخش واعمل افلام. وبعديها يعني بكام شهر او بسنه انا كنت عاوز ابدا اوسع افاقي في حاجات تانية، لان اكتشفت ان انا كنت عاوز يعني زي ما بقول اوسع افاقي شويه، وان ادرس حاجه بره المجال السينمائي. ولان المجال السينمائي كان كده وكده اساسي بالنسبه لي، فكنت عاوز ازود حاجه عليها. اوكي جميل. طيب في اطار العائله برضو، عاده الاطباء بيبقوا مشغولين قوي، وقتهم مع الاسره بيبقى محدود. انا انتبهت ان والدك قال في بعض المرات انه كان بيحضر احيانا معاك التصوير، فهل ده كان نوع من الدعم والمسانده ليك، ولا عشان هو كان قلقان ان مستوى طموحك يبقى اكبر من امكانيات الواقع، ولا ايه بالظبط؟ انا عارفه طبعا هو دعم الفيلم صح، يعني كان من طبعا الاسره. لا، هو كان بيجي سبورت، لان هو طبعا هم ودي كانت حاجه من يعني اهم الاسباب اللي ساعدتني انا شخصيا، ان كان في سبورت دايما موجود، كان في مسانده يعني في كل حاجه. كان الفيلم كان صعب تصويره، كان صعب، وكان في حاجات كثيره حصلت، وقفنا كتير جدا. وطبعا المورال سبورت ده كمان اساسي لاي حد. فطبعا كان بيحضر تصوير، وكان حلو ان احنا صورنا حاجات كثيره في مناطق بعيده او غريبه، او لوكيشنز ما كانش الناس بتصور فيها كتير. فده كان انترستنج، كان حلو جدا. ما كانش بيعلق على حاجات تحس انه اوقات يعني بيأكد فكره معينه عندك او ينفي فكره معينه او يقول انه حاجه ما عجبتوش؟ كان بيتفرج وخلاص؟ مش وقت التصوير، لا مش وقت التصوير. بس هو اعتقد ان كمان وقت الفيلم كان صعب، يعني واحنا بنصور كان صعب الناس تشوف الفاينل برودكت. اعتقد ان هو كان في الظروف المحيطه، ان انا كان اول عمل ليا، والسيناريو كان غير خارج التقليد شويه. فاعتقد وقتها ما كانش في كومنتس، لان هو كان مشروع انترستنج، بس كان لسه ما كانش معروف قوي هو كان بشكله ازاي في الاخر. الهويه بتاعته ما كانتش واضحه قوي.
طيب فيلمك القصير أشياء سمعتها يوم الأربعاء، 9 دقايق تقريبا إذا كانت المعلومة عندي صح. تقريبا 10 دقايق حاجه كده. هل نقدر نقول إن هو تجربة حزينة شوية عن اللقاءات اللي كانت بتجمع جدك في العائلة وتوقفت هذه اللقاءات بوفاته، فأنت عملت نوع كده من التكريم أو التمهيد ليه مع المزج بين الذاتي أم، ولقطات كان كان بالنسبه لي زي احنا كنا، اعتقد السنه كانت وقتها 2013 او 2014، كان هو توفى في الفتره دي، كنا احنا دايما بنتقابل يوم اربعة كعيله، علشان وكنت بسمع قصص كثيره جدا وقتها عن سوري إني هقطعك، هو جدك لوالدك ولا لوالدك؟ لوالدي. اوكي. و... وكنا بالنسبه لي يوم الاربع ده، وانا صغير يعني كان يوم مميز، لان ده اللي هو بنتقابل فيه مع العيله ومع عمامي وكده، بس ونسمع قصص عن العيله. ودي بالنسبه لي كانت فتره جميله جدا. وكانت بعد وفاه جدي انا بطلت اروح او قللت شويه من مروحي هناك. فبالنسبه لي الفيلم ده كان زي عمل يعني بيوثق القصص دي اتليست، لان ممكن تكون في قصص كثيره منهم ما حصلتش حقيقي، بس هي بقت قصه، فبالتالي بنحكيها كتير. وكنت عاوز اوثقها شويه، لان حاسس ان احنا كلنا بنكبر والسنين بتعدي وبتفوت، وكنت عاوز ان المومنت ده يتوثق. انا وقتها ما كنتش عارف ان الفيلم ده ما كنتش بفكر فيه كفيلم هيعمل حاجه او هيروح مهرجانات او كده. انا كنت عملته، كنت وقتها بدرس وكنت في سنه تانية، وكنا المفروض احنا اوريدي نعمل مشروع الاساسي للجامعه. وبعديها قالوا لنا بعد ما نخلص المشروع ده، لسه كان فاضل في السنه شهر او كده، ممكن تعملوا اي فيلم صغير انتوا عايزينه، اي فيلم قصير. فطبعا ما كانش وقتها، ما كانش في وقت، ما كانش في فلوس ان الواحد بيصور يبقى عنده كرو او كده. وانا اكتشفت ان كنت عاوز اعمل فيلم عن الموضوع ده، وعملته في فتره اللي هو 3 4 ايام، لان كان الفيلم كله فويس اوفر بتاعي وصور. ف فلما عملته ما فكرتش فيه ان هو الفيلم ده هيبقى فيلم هوريه في اي حته، غير ان هو مشروع تجريبي كده. وبعديها فوجئت ان هو اتخذ في مهرجانات، كذا مهرجان خدوا وعرضوا وبقى حاجه. فبس الموضوع بقى كده حصل. هل ممكن في يوم من الأيام زي ما حصل مع المستعمرة كده يبقى هو مشروع فيلم وثائقي طويل أو حتى روائي طويل بتاعك القادمة؟ ولا أنت حسيت إنها كانت نقطة أو يعني شحنة وخرجت في الحجم ده مش هتقدر تكبرها عنه؟ على ايه؟ أشياء سمعتها يوم الأربعاء. على الفيلم ده. هل ممكن يبقى مشروع كبير لاحقا زي ما حصل مع يوم الدين كده ولا؟ يمكن لسه يعني انا شغال على كذا حاجه دلوقتي، بس حاجه من الحاجات هي اني بعمل فيلم بيوثق الحاجات دي، او بيوثقها في شكل سينمائي. ف لسه ما فيش تفاصيل قوي، لان الفيلم لسه ما دخلش المرحله دي. بس at some point انا عاوز اخلي منها فيلم اكبر شويه. اوكي. طيب انت عملت مجموعه عديده من الافلام القصيره، بعدها انت راضي عنه وبعدها انت بتعترف يعني هو دون احنا ما شفناش. بعترف ان ايه؟ انت بتقول ان بعضها جيد وبعضها يعني انت مش راضي عنه. لكن اللافت ان اغلبها عن حقوق الانسان او موضوعات تتعلق بحقوق الانسان. حتى فيلمك يعني يوم الدين والمستعمره هو في نفس الاطار. فده بيخليني اسال الشاب في مقتبل العمر وتبقى اهتماماته منصبه على حقوق الانسان، ايه اللي فجر فيك هذا الوعي؟ اعتقد ان ما بدخلش فيها من البدايه بقول انا عاوز اعمل فيلم عن حقوق انسان. اعتقد الموضوع بيبقى اكتر ان هو في قصه معينه شداني وعاوز عاوز اتكلم عنها، او عاوز يعني احكي عنها قصه يعني. اعتقد الموضوع بيحصل كده، وبعدين it just happens to be ان هو بيرجع لفكره ان في حقوق انسان underlying. بس مش بخش بفكره هعمل فيلم عن حقوق انسان فبالتالي هعمل عن ده. يعني
بفيلم وينزدايز بتاع العيله. الفيلم ده كان جاء عن قصص كتير قوي بسمعها في العيله كنت عاوز اوثقها. وفيلم يعني هو فيلم يوم الدين جاء عن الى حد ما صدفه، لان كنت عملت فيلم تسجيلي وسمعت قصص ناس بتحكي عن عالم انا ما اعرفوش او ما كنتش اعرفه خالص، اكتشفت عالم جديد خالص، فكنت عاوز احكي القصه دي. موضوع يعني مش بخش فيه بفكره ان عاوز اعمل رساله لحاجه، لان ما اعتقدش كمان الدخل دي بتفيد الفيلم قوي، بتفيد اي فيلم عامه ان الواحد يقول اول حاجه انا عاوز اعمل فيلم الثيم بتاعه حقوق فلان. اعتقد الموضوع ده لازم يحصل اندايركتلي عشان يبقى فيلم قوي. وهو وبيحصل يعني في افلام كتيره ممكن نشير اليها اللي هو بيتكلم عن الموضوع ده، بس هو مش خطبه يعني. مش مقصوده. طيب انت ليه مشروع المستعمره لما جيت تشتغل عليه ما كملتوش في صيغه الوثائقي؟ ليه اخترت فورمة الروائي رغم انك اصريت ان الشخصيات عندك تكون حقيقيه، او على الاقل البطل راضي؟ راضي. اه حسيت ان انا كنت عاوز، لان هي القصه روائيه، القصه يعني ممكن تكون based on مجموعه قصص سمعتها من ناس مختلفه في حياتي. بس هي في الاخر، في الاول وفي الاخر القصه روائيه، يعني انا اخترعتها عن واحد عنده واحد عاوز اهله رموه، فهو عاوز يسافر لهم ويواجههم بعد 30 سنه. ف مع هو كانت الفكره ان وقتها انا مش لو هو ده دوكيومنتري، يعني القصه اتس ميد اب، اتس فيكشن، ف ما كانتش هتبقى يعني كنت لازم ادور على القصه دي لو كانت موجوده اصلا ولا لا. وانا اوريدي عملت فيلم تسجيلي قصير عن المستعمره، فكنت عاوز اخش بقى في جو الفيكشن، يعني اكسبلور ازاي الواحد يعمل قصه فيكشن عن كاركتر من المستعمره دي. لكن ما كانش وارد خالص في بالك انه ممكن الناس ما تتكلمش بصدق زياده لو انت عملت فيلم طويل؟ ما هو في ناس اكيد في المستعمره اهاليهم سابوهم وما رجعوا لهمش تاني، صح؟ ممكن، بس ما كنتش حاسس ان عاوز اكسبلور الموضوع ده قوي، لان انا ما اعرفش النهايه، يعني ما اعرفش نهايه السكه دي ايه. يعني انا ما اعرفش هل دي ممكن تبقى نهايه سعيده او غير سعيده. انا مش بكنترول ستوري وقتها يعني. في الفيلم الروائي انا يعني دي قصه انا عملتها، فاي كنترول الاوتكم بتاعها، وانا كنت عارف ان الاوتكم انا كنت عاوزه يبقى ايه. اوكي. هل صحيح ان انت في بدايه كتابه السيناريو، مش عارفه هو في بدايه كتابه السيناريو ولا بعد ما خلصت، ان انت كان عندك الشخصيه الرئيسيه كانت امراه في اي مرحله من المراحل؟ كانت في مرحله مش متقدمه، بدري جدا. كنت وقتها، لان هو فيلم المستعمره كان عن السيده دي يعني. وكان يعني كفاحها كان very interesting ليا بالنسبه لي. ف بس بعدها بكام سنه لما بدانا دخلنا في مرحله الكتابه بالتفاصيل والبري برودكشن، اعتقد فيزيكلي كان هيبقى صعب ليها ان هي تمثل. ف فلقيت بدات ادور في الحته الثانيه ولقيت راضي. فده انت كنت لسه في بدايه الكتابه مش كده، ولا انا فهمت؟ كان بالظبط، كان بدري جدا في المشروع. كانت يعني من الافكار اللي في البدايه خالص لسه، ان هو كنت بفكر لما عاوز اعمل فيلم كبير او فيلم اكبر من الفيلم التسجيلي القصير، ان هي كانت تبقى البطل. البطل. تفتكر كانت رحله الفيلم كانت كبطله كان هيبقى اصعب من رحله راضي على اعتبار انها امراه وفي اشياء اخرى ممكن تحملها؟ طبعا. يعني دي هتبقى، كان هيجي معها صعوبات تانية، بس برضو انا مش عاوز اقلل من الصعوبه اللي هي كانت كان هيواجهها، لان في كل الحالات المشكله الاساسيه كانت في فكره المجتمع. بالظبط، المجتمع بيبص ازاي، او المجتمع ممكن يرياكت لهم ازاي. ده كان المين ثيم. في سؤال برضو معلش قد يبدو ان هو تكرار، لكن انت تفكيرك في الاول لما راح ناحيه المراه،
هل بس لانه الشخصيه النسائيه في فيلم مستعمره جذبتك، كان ده هو الشيء الاساسي، ولا انت كنت عايز تحمل قضايا للمراه على الشخصيه الرئيسيه؟ اعتقد ده زي ما كنت بقول ان هو انا ما كنتش دخلت في ده بدخلة ان انا بدور على حاجه معينه او ديموغرافي معينه. انا يعني في الفيلم التسجيلي انا كنت دخلت ما كنتش اعرف حد خالص، ومن خلال معارف وناس ساعدتني هناك اتعرفت على ناس، ولقيت مثلا الست دي كانت انترستنج جدا، ان هي كانت بتشتغل شغلانه صعبه، وكان عندها عيال وبتربيها، وكانت لوحدها فلقيت قصه كفاح صعبه، واتشددت جدا للقصه دي. ولما قابلت راضي نفس الحاجه، يعني حسيت انه القصه بتاعته قصه كفاح طويله. فما كنتش بفكر، يعني عمري ما دخلت مع اي حد بفكر ان هو انا بدور على فلان ولازم يعني لازم تنطبق عليه الشروط دي. انا كنت بدور، واللي كنت بلاقيه اللي شاردني، وكنت حاسس ان ده هيبقى كويس جدا في الفيلم، ان هو قصته تتحكي. كنت بحب انه يجيب معانا. انت بتدور وانت بتستكشف، مش بتدور وفي ذهنك حاجه محدده. لان انا حاسس ان في حاجات كتيره، ده عالم انا مش منه. فلو دخلت بفكره من غير ما فكره ان انا استكشف دي، انا هتوه، لان هم عارفينه احسن مني. اوكي. بمناسبة شخصية راضي، أنا لفت نظري إنك قلت في مرة إنك رغم إنك كنت استقر تفكيرك على راضي لما شفته، لكن وصلت تشوف آخرين. هل المشاهدة للآخرين دي كانت لعدم الثقة التامة، ولا أنت بتدور على الكمال في اختيار الشخصية؟ لا، اعتقد كان عدم ثقه في نفسي. كان وقتها انا قابلت راضي، ومن اول ما قابلته حسيت ان هو ده على طول. بس قلقت، لان هو يعني اعتقد القاعده الاولانيه هي ان الواحد ما يختارش اول واحد يقابله وخلاص، لان دي ممكن تبقى بس يعني ممكن يبقى انا بضحك على نفسي او كده، يعني لان ف ف فبالنسبه لي كان اعتقد ان هو مش كنت عاوز اتاكد يعني من اختيار. الموضوع ما كانش له دعوه بيه خالص، بالعكس هو كان if anything كان تاكيدا لاهميته للدور ده، لان انا زي ما بقول لك اول لما شفته حسيت ان هو ده الاختيار الصح، بس علشان اتاكد برضو يعني كنت شاكك في نفسي، يعني اكتر من اي حاجه. طيب، أنت قلت إن أنت فضلت معاهم 4 أشهر في محاولة تدريب. هسيبك تحكي للمتابعين الفترة دي، لكن أنا عندي سؤال فيما يخص إنه 4 شهور أنت بتتعامل مع ناس مش عارفين حاجة خالص، وأنت مش عارفة هل كان بيجيلك أوقات صعبة وفي لحظات يأس، وإذا كنت صادفتها إزاي كنت بتقاومها أو بتتغلب عليها؟ في التصوير ولا عامه؟ لا لا، في ال4 أشهر التدريب إن اربع أنت. اشهر ما كانش يأس. كان دايما اعتقد كانت فتره تعليم لينا كلنا الفتره دي، لان انا كنت بستكشف حاجات. دي حاجه انا ما كنتش عملتها قبل كده، او ما عملتهاش بالشكل ده او بسكوب اللي كان يتعمل بيه. فاعتقد كانت فتره تعليم ليا، ان ازاي اتعامل، ازاي اخرج ناس ما مثلتش قبل كده. كل دي كانت حاجات مش بس جديده عليهم، كانت جديده عليا، فكنا بنستكشفها مع بعض. فده كان التحدي الكبير، ان هو نكتشف هنعملها ازاي. لان الفكره كانت كويسه في الاول، ان هو هنعمل كذا نعمل كذا، بس لما نيجي بقى نimplement فعلا هنعملها ازاي، او هيبقى شكلها ازاي. دي كانت الليرنينج بروسيس لينا. نتكلم بقى عن اللغة السينمائية في الفيلم، واسمح لي أبدأ بشريط الصوت، لأن شريط الصوت أنا إحساسي إن هو جزء أساسي من الصورة، ومن غير الصورة كان هيبقى هينقصها كتير قوي. مش بس يعني لحظات الصمت كمان، والمؤثرات الصوتية اللي كانت بتخلق الإحساس بالمكان، بطبيعة المكان، وتساعد في خلق الحالة الشعورية. خليني أقف الأول عند الأغاني. أنت بعد رجوع راضي
من الشغل ان هو بيجمع الاشياء المفيده من الزباله يعني داخل المستعمره. استخدمت مقدمه برنامج شهير في الاذاعه المصريه، تروح وترجع بالسلامه يا حبيبي. وبعدين في احد الصباحات استخدمت اغنيه ام كلثوم يا صباح الخير يا اللي معانا. واستخدمت عدد من مقاطع من الاغاني الصوفيه، سواء في القطر، في مقطع مثلا جبال النبي، وفي تحت الكوبري احد المتسولين بيغني مين مش عارفين مين مع مين. وفي تواشيح اللي ظهر اللي سمعناها من المسجد في لحظه مهمه جدا دراميا، اللي هي كانت نوع من كاننا بنحس ان راضي استسلم للقدر، وهو متردد يروح لاهله ولا يرجع ولا يعمل ايه. فانت بتقطع على التواشيح بتقول له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الحقيقه التوظيف بتاعها كان هايل. فطبعا في اغنيه مهمه انا هاجلها شويه، بس جالي انطباع وانا بتفرج على الفيلم وبشوف توظيفك للاغاني ان انت كنت مستمع جيد جدا من الطفوله للاذاعه المصريه، ولا ده كان نتيجه البحث الدؤوب لان انت تخدم الفيلم بتاعك؟ يعني هو في شويه وشويه لا، يعني في حاجات كانت صدف. في حاجات احنا كنا المبدأ الأساسي عندي كان في الشريط الصوت إن هو معظم الأماكن اللي إحنا فيها وهنبقى فيها يبقى دايما فيها دوشة، ما بتبقاش هادية، أو قليل جدا لما بتبقى هادية غير الجامعة مثلا. بس كان دايما بيبقى في تلفزيون شغال، في راديو شغال، في حاجة، أو في ناس بترغي. يعني هو بيخش في الإدارة والناس بتكلم بعضها، بيبقى دايما في حاجة بتحصل ومفيش هدوء أبدا. فالموضوع كان من كده، ونقينا الحاجات دي بيست اون ذات. يعني احنا ما اغنيه ام كلثوم كانت صدفه اكتر من اختيار. احنا كنا حاسين ان كنا عاوزين نستخدم حاجه قديمه كلاسيك، ودي كانت الاغنيه اللي كانت متاحه. كان في الراجل بيغني في القطر، ده اعتقد يعني احنا كنا بندور على حد بيعرف يعمل حاجات دينيه نعم صوفيه شويه بالظبط. وكان واحد من الناس المجاميع كان بيعرف يعملها. يعني طبعا احنا كنا مظبطينها من كام يوم قبلها، بس هو كان بيرفكت. ما كانش حد يعني ما كانش حد محترف. وبس في حاجات كثيره جت من السعي. احنا كنا بنسعى ورا حاجه معينه ولقيناها. اوكي، الاغنيه بقى الاخيره اللي هي الولد ده كلنا حلوين. الحقيقه هو انت طبعا يعني وظفتها مرتين، مره كده كانها كانت سريعه، كانها عملت اضاءه لراضي اللي هو بيقوم بدور بشاي، ان هو هيرجع لاهله، يرجع يدور على اهله. لكن التوظيف الاهم الحقيقه لما رقص عليها عبد الحفيظ، انا حسيت وقتها انك مش بس بتوظفها علشان تزرع نوع لحظات من البهجة في وسط برضو شحنة من الشجن والحزن في الفيلم مش قليلة، لكن حسيت انه الأغنية دي بترد أو بتأكد عنوان الفيلم، انه الناس كلها سواسية يوم الدين. وبيأكد عليها جملة ثالثة حصلت في القطر لما راضي اتضرب من الخنثري، فصرخ فيه وقال له ايه يا عم بني ادم ولا ايه؟ هل انا بلغت شويه في تحليلي للاغنيه، ولا انت كان احساسك ايه وانت بتوظفها؟ لا خالص. يعني اعتقد كان في جزء من الموضوع اللي هي ريليشن شيب الابويه بين راضي واوباما اللي هو احمد في الحقيقه. والعلاقه دي كنت عاوز اوثقها في لحظه هم بيسمعوا فيها اغنيه وبيرقصوا. ويعني ده كان المومنت اللي كان وقتها كل مشاغل الدنيا مش مهمه، والبوند يعني. فاغنيه الولد دي انا واحنا بنصور ما كنتش لسه فكرت في الولد ده بالذات. كنا بصور حاجه تانية، انا مش فاكر ايه، بس
صورنا حاجه وهو رقص وبعديها احنا، انا مش فاكر ازاي جت فكره ورا ده بالذات، بس ان لما سمعناها قلت يعني هو ده بالظبط، ان هو يعني ما فيش حاجه احسن من كده يعني. والايرني بقى ان الاغنيه دي اتكتبت من 30 سنه، من قبل ما انا اتولد تقريبا اصلا، ولسه لحد النهارده يعني ممكن تستخدم في اعمال تانية ويبقى ليها امباكت. وده بالنسبه لي بيبقى دايما حاجه غريبه بحبها جدا لما بتحصل، يعني اللي هو الريوزنج لحاجات قديمه اتعملت وتتحط في سياق تاني خالص بعد ما عدى جنريشن او اتنين على اختراعها. صحيح. طيب نتكلم عن الموسيقى. معلش انا بسألك في تفاصيل اللي هي في كواليس صناعة الفيلم، لان انا حاسة انه في شباب من اللي بيحبوا السينما واللي دارسين ممكن يستفيدوا بتجربتك وانت بتحكي عن التفاصيل دي. الموسيقى بقى ألفها عمر فاضل. هل انت كنت بتكتب نوتس في السيناريو ان انت عاوز حاجات معينة؟ هل كان في جلسات عمل بينك وبينه وقلت له انا عاوز حاجات معينة، ولا هو ألف بعد ما شاف الفيلم؟ لا، عمر انا قابلته بعد الفيلم بكتير جدا، بعد التصوير بكتير جدا. انا كنا بندور على كومبوزرز وما لقيناش، ان كنا عاوزين حاجه معينه جدا وعمر عمر كان recommended I think by محمد صقر، كان الكو بروديوسر، هو كان يعرفه. فهو كان عايش في LA وانا كنت في القاهره هنا، وكنا اشتغلنا لمده شهر او شهر ونص على سيشنز. انا اتكلمنا بالتفاصيل جدا اوفر سكايب انا عاوز ايه. كان الكات بتاع الفيلم موجود اوريدي، وكان موجود بالريفرنسز بتاعته، بالريفرنس المزيكا بتاعته اوريدي. ف اتكلمنا وقلنا يعني اتفقنا على الشكل العام اللي احنا عاوزينه، وبعدين لمده شهر كل يوم قاعدين اون سكايب. هو طبعا كان في فرق اعتقد 10 ساعات في التوقيت، وكنا بنقعد اللي هو انا عندي بالليل وهو عنده الصبح، وهو يبعت لي حاجات وانا كومنت وباك اند فورث يعني. كان فيري يونيك ريليشن شيب، لان انا اكشلي ما قابلتش عمر في الحقيقه غير اليوم الريليس بتاع الفيلم في لوس انجلوس اللي هو عايش فيها. فدي كان اول مره انا اشوفه في الحقيقه. فبالنسبه لي كان was very unique، لان كنت وقتها حاسس ان انا عارفه اوريدي كويس جدا، اللي كنا قعدنا شهر بنتكلم طول الليل على المزيكا بتاعت الفيلم. ف فدي كان was an interesting moment. انت المزيكا طبعا يعني قايمه بدور قوي في الفيلم، بس انا احساسي الاول في لحظه من الصمت اللي هي كانت بدون مزيكا كانت قويه جدا، بعد صرخه بشاي في الكمثري لما ضربه وقال له ايه يا عم انا مش بني ادم ولا ايه. انت في لحظه صمت كانت صارخه من قوتها، كانك كمان بتدي فرصه للجمله يعني ترن في اذن المستمع وبعد المشاهد، وبعد كده بعد لحظه الصمت القويه دي كررت الجمله تاني. دي يعني واحده من اللحظات البديعه في الفيلم. لكن احساسي ان انت اهتميت بالمزيكا قوي في الفيلم، هل ده كان نوع من ان انت قلقان شويه مش بس ترفع الشحنه العاطفيه والدراميه في العمل، لكن هل كنت قلقان شويه ان اداء الابطال عندك خصوصا انهم مش ممثلين كان ادائهم تحت شويه فانت بتحاول ترفع الاداء؟ لا، ما اعتقدش يعني ده ما كانش الفكره في الموضوع. انا كنت عارف ان انا من بدايه من قبل ما اعمل الفيلم وانا بكتب الفيلم، انا كنت يعني الفيلم المزيكا فيها ليها دور قوي جدا. بيست اون افلام كتيره انا اتفرجت عليها، حسيت ان هو انا بحب جدا فكره ان لما يكون في مزيكا on the forefront. وتاني حاجه انا كنت جاي من باك جراوند موسيقي وانا طفل، فبالنسبه لي المزيكا دي كانت دايما حاجه مهمه في حياتي. فحاسس ان حتى ده هانكوربريت حتى في الاعمال الجايه اللي هعملها، ان المزيكا دي هيبقى ليها جزء كبير. لوكينج باك بقى دلوقتي، انا ما اعتقدش، انا ما شفتش فيلم بقاله فتره، بس انا متاكد ان هلاقي فيه مليون حاجه انا مش عجباني، ومليون حاجه ان
اقول انا يا ريتني كنت عملت كذا كذا، او يا ريتني كنت شلت او قللت او زودت هنا. او عدلت. اعتقد دي حاجه يعني تبقى عاديه، واكشلي لو مش موجوده تبقى في حاجه غريبه، لان انا يعني الفيلم ده كان مرحله معينه في حياتي. انا دلوقتي ممكن ابقى في مرحله تانية خالص، والفيجوالز او التيست المعين اللي كان عندي وقتها يبقى اتغير شويه. ف اعتقد يعني الحاجات دي الواحد بيكبر وبيجرو معاهم. طبعا، واعتقد ان اي مبدع صادق لما بيبص لشغله اللي عمله قبل كده بيرجع يراجع نفسه في اشياء، ما بيبقاش راضي عن نفسه دائما حتى لو كان العمل عجب الاخرين. اه هو بالظبط. في سؤال من حد عن المستعمرة. آه، السؤال بيتكلم عن تدريبك حد سأل بس أنا مش عارفة مين الحقيقة. يقول لك احكي لنا عن تدريبك لبشاي وأوباما. تدريبي عن مشاهير اوباما، احنا كنا قعدنا يعني الفتره اللي هي فتره 4 اشهر، يعني بالورك شوب كنا بنجرب حاجات كنت بجرب حاجات انا عملتها في ورك شوبس تانية. كنت بتدرب مع ناس تانية عن ازاي الواحد يتعامل مع النون اكترز او الممثل الغير محترف. وكنا في الاول فتره اعتقد كانت فتره تعارف، يعني قعدنا فتره طويله يعني بنعرف بعض. وكنا سيبريت كمان، كنا يعني كنت بشتغل مع روادي لوحده وبشتغل مع احمد لوحده لفترات لكذا اسبوع. وبعديها سلوري قعدتهم مع بعض، ولان انا كنت قلقان برضو ان ممكن الكيمستري ما تنفعش بين الاثنين. وبس الحقيقه اول لما قعدوا مع بعض الدنيا يعني مشيت. هو كان في كيمستري انستنتلي، وحسيت ان الموضوع كان شغال كويس، وده كان بيساعد جدا لان هو الواحد مهما كانت امكانياته في انه يتعامل مع ناس، او ان هو في امكانياته كمخرج او امكانياته كسينمائي، الموضوع ده ملوش اي قيمه لو هو مش بيشتغل مع ناس كويسين. يعني مفيش اي فيلم الواحد بيعمله مع نفسه في كرو كامله قدام الكاميرا وراها، وكل الناس دي they're very talented يعني. ولو هو مش talented الفيلم مش هيطلع كويس. وان شاء الله المخرج احسن مخرج في العالم من غير تيم كويس حواليه ما كانش هيعرف يعمل الموضوع ده. وانا كنت فورtunate جدا ان التيم بالذات الكاست يعني رادي واحمد كانوا تالنتد جدا. سؤال تاني عن المزيكا، لأنه السؤال بتاع المتابعين ده قطع. ليه استفسار تاني عن المزيكا؟ في البعض بيقول إنه ممكن تستغني عن المزيكا في الأفلام، منهم مثلا أندري تاركوفسكي، مع إن هو أفلامه الطويلة عمره ما تخلى عن المزيكا، أو كان يعني بيستخدمها بشكل شحيح شوية. التجربة الوحيدة فيلمه القصير ذا كيلر كان مشروع ليه في المعهد، هو الوحيد اللي ما استخدمش فيه مزيكا خالص. هل أنت ممكن في مشروع مستقبلي يخطر في بالك كده إنك ممكن فعلا الفيلم يتعمل بدون مزيكا وأنت متحيز للمزيكا طبعا. ممكن طبعا طبعا. فيلم بالكامل طويل؟ لان انا مش يعني لان مفيش قاعده معينه. انا في حاجات انا حاسس ان انا ممكن ابقى كويس فيها، وحاجات انا مش كويس فيها قوي. في حاجات انا فاهمها شويه ما بفهمهاش قوي. بس مفيش قاعده معينه تقول ان ده فيلم ده لازم يبقى فيه كذا وده ما يبقاش فيه كذا. كل فيلم يجي بظروفه. انا ممكن اعمل فيلم صامت لو قصته محتاجه انه يبقى صامت. وفيلم مش لفكره ستايل معين. انا لو قلت ان انا كل الافلام اللي هعملها هيبقى فيها مزيكا، وكل الافلام اللي هعملها هتبقى بشكل معين، انا ما اعرفش. لان انا ما اعرفش كل الافلام اللي هعملها دي قصتها ايه. الموضوع كلها ليها دعوه بايه هي القصه وهتتحكي ازاي. لو الحكي بتاعها محتاج ده، فلازم ده يتعمل. متفقة معاك طبعا تماما. يعني ما تصادرش على المستقبل، كل تجربة هي هتحكم على نفسها، أو هي هتخترع أدواتها. طيب لما نتكلم على التصوير، أنت عندك التصوير طبعا يعني يحتاج التوقف قدامه الحقيقة، زوايا الكاميرا المتنوعة اللي بتهدف يعني بتخدم الهدف الدرامي، أحجام اللقطات،
تكوين الكادرات بالتفاصيل بتاعتها، لدرجه انه يعني انا وقعت في غرام الديكور بتاع الاماكن رغم القدم بتاعها، كنت مصدقاها قوي. فمش عارفه هل انت صورت كل الاماكن اللي جوه دي فعلا كانت جوه في المستعمره، ولا بنيت حاجات او استخدمت اماكن بره؟ لا، استخدمنا اماكن بره كتير. يعني احنا كان تقريبا المكاتب مثلا، المكاتب الايه المكاتب مثلا. المكاتب ما كانت في البحيره. كان مم. في ارض كبيره صورنا فيها برضو اعتقد جزء كبير من المستعمره، مم. والمكاتب والحاجات اللي كانت ضمن الموضوع ده. دي كانت في البحيره، واحنا كنا بنبقى شغالين على حسب. يعني طبعا حاجه، احنا كان فيلم صغير جدا وكان الامكانيات بتاعتنا محدوده، فساعات كتيره قوي كنا بيبقى على حسب البادجت. يعني على حسب احنا أيوة. ممكن نجيب ايه بالبادجت ده. احنا كنا بنحاول على قد ما نقدر ان احنا ما نبنيش، يعني ان الحاجات تبقى موجوده زي ما هي، وطبعا تتزود. يعني كل مكان لازم يتزود. تفاصيل. مم. بس انه البنى من الصفر كنا بنحاول نقلله على قد ما نقدر، لان كنا عاوزين اللوكيشنز الحقيقيه. فكان عندنا مثلا هرم ميدوم، او يعني الطريق، كل الحاجات اللي هي في الطريق دي في كلها كانت الطريق. حاجات كانت في البحيره. مم. والقطر، كل الكلام ده. بس كان في مثلا المقابر دي اتبنت، مم. ودي كانت خدت شغل جامد جدا. ودي لان احنا كنا عاوزين شكل معين جدا، والشكل المعين ما كانش موجود في النطاق البادجت بتاعنا، لان هو كان اعتقد كان في اسنا او حاجه، كان في مكان بعيد جدا انا كنت شفته مم. زمان. وان احنا كلنا نسافر هناك دي كانت تبقى يعني البادجت كانش ينفع. فصورنا حاجه اقرب، او لقينا مكان ممكن نحوله للمكان ده اقرب. مم. آه، اتكلم على الاضاءه وبعدين ارجع لمشهدين تانيين لاحقا في التصوير بتاعك. الاضاءه طبعا عندك خصوصا الليليه يعني ساحره جدا الحقيقه، خصوصا في مشهد العربيه اللي هي عباره عن شبك دي لما كانوا رايحين ابو قير. آه، البخور. بالليل. العربيه، ايوه. والمشهد اللي فيه النخيل المضاء، يعني الإضاءة الليلية من وراء مخليه المنظر ساحر بجد. وطبعا في مشهد اللي هم تعرضوا فيه للسرقة رغم ان الإضاءة مش قوية فيه، لكن هو أدى الغرض الدرامي وأظهر الشفق شوية يعني. فالإضاءة كانت عندك مميزة جدا. لكن عندي سؤال متعلق باختيارك لفريق فني. يعني مثلا عندك المونتاج رين جرينويل، إذا كنت منطق الأسماء، مهندسة الديكور لورا موس، ومدير التصوير فيدريكو سيسكا. ليه قررت او خدت قرار الفلسفه اللي كانت ورا قرارك انك تختار فريق فني اجنبي؟ فريق ايه؟ الفرق ليه اخترت الفريق ده اجنبي؟ يعني انت عشان اجانب. اه ده سؤال يعني. هل لا ده لا، فاهم. لانه احيانا الاجنبي بيشوف حاجات في بيئتنا احنا اتعودنا عليها، ولا انت كان في فلسفه تانية؟ أعتقد الفلسفة كانت أكتر احتياج. يعني أنا كنت ده الفيلم ده كان مشروع التخرج بتاعي من جامعة نيويورك. كنت، والناس دي أنا كنت اشتغلت معاها إلى إيرن. يعني كنت اشتغلت مع الدي بي والبرودكشن ديزاينر دول في حاجات تانية، مشاريع تانية. أنا كنت عارف، كانوا أصحابي، كنا عارفين بعض، كنا متفقين وقتها ما تيجي نعمل فيلم في مصر. وبالنسبه لي انا كنت بحب، يعني كنت بشتغل مع ناس انا عارفها، عارف امكانياتها، ويعني واثق فيهم وحابب اعمل فيلم معاهم. ما كنتش بفكر قوي وقتها بفكره ان اجيب حد من هنا، مش تقليلا من اي حد هنا خالص، بس كان اكتر من ان هو دي ناس انا كنت عارفها وكنا عاوزين نعمل فيلم هنا. وكنت وقتها انا لسه يعني كنت عايش هناك، كنت عاوز اعمل مشروع التخرج بتاعي في مصر. جيت بيهم. وايرن كانت برضو صدفة. احنا كنا في نيويورك، كنا وقتها يعني بنعمل بوست برودكشن، وكنا ما لقيناش اديتور كويس، وكنا بندور في طبعا سكة اديتور بيتكلم عربي. وبعديها كان هي يعني عملنا انترفيو معاها،
هي ادينا لها السين تقالت السين دي كتست، وهي خدت السين دي وعملت لها مونتاج، وبعدين لقينا انها عملته كويس جدا كان تيست يعني، وبعدين اكتشفنا بالصدفه ان هي ما بتتكلمش عربي والسيت ما كانتش سب تايتلد اصلا. فبالنسبه لنا كانت علامه ان هي فهمت اللي بيحصل، يعني هي خدت الرو ماتيريال وهي فهمت اللي بيحصل وقطعت بيست اون الشكل او التحركات او البودي لانجوج. فبالنسبه لنا دي كانت ساين كويسه جدا، دي كانت يعني اثبتت لنا ان هو مش شرط ان لازم حد يبقى كويس جدا في اللغه عشان خاطر يمنتج. فبلس ان هي كانت تالنتد جدا جدا يعني. طيب في مشهدين هتوقف قدامهم، يعني اتمنى انك تستقبل مني ده برحابه صدر، بس ده لا يقلل من الفيلم خالص. في مشهد الحزن، انت هل تعمدت ان انت تصوره من الظهر علشان تكثف الشعور بالحزن وترفع الاداء بتاعهم اللي هو ممكن يكون مش هيديك الاداء العالي قوي، وانت في نفس الوقت مش عايز تعمل مبالغه فصورتهم المشهد اللي هم قاعدين على النيل ووشهم للنيل وظهرهم بقى لينا احنا، بس بعد ما الحمار مات شايفين راضي بس وهو حاطط ايده على خده كده علامه الحزن. مع المزيكا هو خلق التصور ده. احساسي ان انت كنت بتحاول بطرق ما انك ترفع الاداء اللي هو نازل شويه، لان هم مش محترفين برضه. لا ما اعتقدش ان ده كان، احنا بنتكلم عن المشهد بعد موت الحمار صح؟ ايوه. اوكي، انا ما اعتقدش ان ده كان السبب وقتها، يعني لو انا بتذكر اعتقد ان وقتها احنا ما كناش محتاجين، احنا كنا اوريدي الحمار مات، احنا شفناه بيتدفن، ما كناش محتاجين الزياده. انا هجيب كلوز اب على راضي وهيبقى حزين، انا اوريدي موجود، انا حاسس ان المومنتس دي كانت اوريدي موجوده في حته ثانيه في الفيلم، فكان هيبقى ريبيتيشن. و احنا كنا في بنها تقريبا، بنصور في بنها اعتقد كان على النيل، والسيتنج كان بيرفكت لان هو اكيد انا مش متذكر التفاصيل، بس متاكد ان كان وقتها كنت بفكر ان اكيد بعد الباك شوت ده هاخد اتنين اوفر الشولدرز يعني من الناحيتين. واعتقد ان وقتها انا حسيت انه مش محتاجين، لان هو وي هاف ات، احنا شايفين ظهرهم بس احنا فهمنا المشهد اوريدي. فساعات الحاجات دي بتيجي اكتر كان الواحد بيكتشف ان هو اوريدي اللي هو كان بيدور عليه صوره اوريدي. باحساسك، يعني صدق الاحساس هو اللي انت بتتبعه يعني. بس هو المشهد قوي على فكره. انا مش انا عارف. انا بحاول افهم، هل انت كنت في اوقات بتعاني من ان الاداء عندهم اقل من المطلوب بشويه فانت بتحاول ترفعه، ولا انت كنت حاسس ان هم مدينك اللي انت عايزه؟ لا انا يعني عمري ما حسيت ان، بالعكس يعني انا عمري ما حسيت ان هم بيدوا لي اي حاجه اقل من اللي كنت بدور عليها. ولو حصل ان هو ما كانش ان كان في حاجه اقل حصلت من اللي بدور عليها، كانت عاده بتبقى في صالح الفيلم. يعني مثلا انا فاكر مشهد موت مراته في بدايه الفيلم، وهو في التراب و ايديالي انا كنت عاوزه ان هو يبكي وينهار، وده ما حصلش، واكتشفت يعني ان هو احسن بكتير. يعني احنا مش محتاجين، انا يعني مقتنع جدا بفكره ان هو لو واحد ما عملش حاجه خالص ده ممكن يقول لي اكتر بكتير من لو واحد مثل بحواجبه او ما اعرفش يعني لو واحد حاول بالزياده الموضوع ده بيموت المشهد اكتر من لو هو واحد وقف كده بس، لان يعني هقراها بالشكل الداخلي بتاعه. طيب اللقطة اللي خدتها العلوية المفروض انها لسوهاج، انا مش عارفة انت صورتها فين. الميدان لما خدتها لقطة من فوق، هما بس ماشيين في الميدان، لكن الميدان ايه الميدان ده احنا بنتكلم عن اللحظة اللي هم فيها تايهين في الشارع وفي ميكروباصات. ايوه معاهم فلوس ولا حاجة. كانت بنها يا بنها يا فئها، انا مش فاكر قوي، اعتقد بنها بس هم جنب بعض.
فاعتقد ده كان ميدان اللي قدام محطة القطر في بنها. احنا ما اتكلمناش عن دينا والدور اللي عملته، وهي ليها دور مهم جدا في دعمك في الفيلم ده. احكي لنا عن دور دينا. دينا كانت المنتجة للفيلم، وكانت منتجة أقل حاجة يتقال عليها إن هو كانت هاندز أون جدا. يعني كانت كل كبيرة وصغيرة كانت وراها. حتى مشهد المقابر اللي اتكلمنا عليه ده كان شغلها. آه. كان نعم. لا، بسمعك. كان وقتها يعني كان في فترة ان هو احنا طولنا قوي في التصوير والبرودكشن، يعني كان لازم يمشي، كان عنده شغل تاني، فهي كانت شي توك اوفر. كانت منتجة يعني زي ما بقول اقل حاجة يتقال عليها ان هي فعلا اشتغلت في كل تفاصيل الفيلم. وكانت يعني كانت حاجة مهمة جدا لان الفيلم ده يطلع النور. بس الظريف كمان انها امنت بيك وبالفكره من قبل انت حتى ما ترتبطوا، يعني انتوا الفيلم كان سبب ارتباطكم. فهي كانت من الناس، من اوائل الناس اللي امنت بالفكره ووافقت تشتغل معاك بدون حتى اعتقد ان انتوا تتفقوا على مقابل او شيء. وكان الموضوع ده كان قبل، يعني احنا بنتكلم في 2014 او 15 اعتقد يعني. وكان وقتها هي كانت كو بروديوسر وقتها. و هي لما وان شي توك اوفر كبروديوسر كانت فعلا بالذات في انفايرمنت صعب، يعني بالذات في انفايرمنت كان جديد علينا كلنا. ما كناش شركه كبيره، ما كناش عندنا ناس اسامي كبيره او كده، فبالنسبه لنا كان الموضوع اللي هو بنعمله بنفسنا جدا. فطبعا كان جزء كبير جدا من الفيلم ان عشان الفيلم يتعمل او يشوف النور. هل انت حسيت انه كان ايمان بيك ولا كان الفكره اكتر عجباها؟ يعني انت قدرت تقنعها بحكيك وثقتك بنفسك وايمانك بالمشروع ده اللي قدر يقنع دينا رغم ان مفيش ميزانيه تقريبا، ولا ايه؟ اعتقد كان نرجع تاني للقصه، ان هو كانت قصه اعتقد ما شفتهاش قبل كده وما سمعتهاش قبل كده. كان تشالنج كبير جدا، وهي كانت بتحب التشالنجز، تحب تخش في تشالنج جديد. مش السهل، ما كانتش بتحب الحاجات السهله. وده اعتقد ده بيبقى دايما حاجه كويسه جدا ان الفيلم يطلع للنور، ان واحد يبقى عنده باشن، ما بيفكرش بس في الماديات الفيلم وخلاص. يعني انتوا عملتوا الحقيقه، طبعا هو في تاريخ السينما المصريه في نماذج، في حد مثلا باع عربيته عشان يعمل فيلم، في ابراهيم البطوط عمل فيلم بشخصيات مش ابطال، لكن في اختلافات. يعني تجربتكم فيها تميز وخصوصيه، انتوا من غير ممثلين، من غير نجوم، من غير تمويل، مفيش داعمين. دينا كانت اول تجربه ليها روائي طويل في الانتاج، صحيح؟ وانت اول تجربه طويل في الاخراج. مظبوط، احنا كان اول تجربه لينا طويله. ف وجميع جهات الدعم كانت رافضه انها تدعمكم، ومع ذلك تصروا على ان انتوا تلاقوا ما يعني اعتقدش ان كتير. يعني ما كانش فيه رفض. هو احنا طبعا احنا حاولنا نابلاي في كل الحتت اللي موجوده. الرفض دلوقتي انا يعني هو وقتها كان بيصعب علينا الموضوع شويه، بس انا لحد ما متفهمه دلوقتي. لان انا لو على الناحيه الثانيه وجاي لي بروبوزل زي ده، هيبقى صعب ان انا يعني بيست ان انا اشوف ده اول مره يخرج، اول مره تنتج. كان في عناصر كتير قوي صعبه، لان الفيلم كان برضو القصه بتاعته نون اكترز، وكان قصه ما كانتش موجوده. فانا متفهم الموضوع ده شويه، متفهم الريجكشنز. للاسف هو ده يعني الناس بتبص لستاندردز معينه، وبيبقى صعب عليها ان هي تثق في حد من الصفر جدا. دي حاجه موجوده، ملهاش حل قوي. احنا we're lucky enough ان احنا كملنا برضو، وكنا عاوزين مقتنعين بالفيلم، عاوزينه يخلص. ف made it بشكل مختلف.
طيب هسألك، لأنه عادة في ناس من اللي بتاخد دعم، أو ناس من اللي بتهاجم الأفلام اللي بتاخد دعم، بتقول إن الجهات الداعمة أحيانا بتشترط أفكار معينة أو أجندة معينة. هل أنت في أي مرة من المرات اللي قدمت فيها كانوا بيحاولوا يطلبوا منك حاجة تعدلها في السيناريو وأنت أصريت، ولا كان بيبقى رفض وخلاص؟ أم، مش فاكر انت بتتكلمي على انهي جهات بالظبط. لو أنت كنت بتقدم لجهات بره مصر، فند اه، بره مصر، الجهات صح؟ الجهات التمويليه. اه. لا، هل ما طلبش مني تعديلات اكتر من توضيحات، لان هو الفيلم ده اول لما انا كنت انا في الاول خالص كنت ببيتشه للناس على ان هو كوميدي. لان انا كنت عارف انا لما اخش البيتش ده، بدايه البيتش خالص، ان القصه في مصر عن واحد كان عنده مرض الجذام وبيدور على اهله في الصعيد، فهياخد كارو عشان يوصل لهم ويواجههم. طبعا اي حد هيسمع القصه ده هيقول ده هيبقى فيلم حزيني، وهيبقى فيلم كله عياط، والفيلم كله حزن، وما فيهوش اي حاجه يعني مبهجه. كل الكلام ده، فانا عارف ده تفكير. انا لو اتحكى لي القصه دي انا هفكر بنفس المنطق ده، لان انا ما كنتش، الناس ما كانتش عارفاني، ما كانتش عارفه انا كان قصدي ايه. فساعات بيبقى كان لازم اوضح الموضوع ده، واوضحه من خلال انا اقول اتس كوميدي، مع انه فيلم ما كانش كوميديا اللي هو الافلام الكوميديه اللي هي بتخش الواحد يخش عشان يضحك. بس كان في لايت مومنتس كتيره، يعني لان هو يمكن المواقف، الظروف بتاعت الكاركترز دي صعبه جدا. بس الفكره كلها هم بيرياكتوا للموضوع ده ازاي، والرياكشن بتاعتهم كانت يعني they take it lightly يعني. فانا كان بالنسبه لي مهم ان انا اقدم الفيلم كلايت، از لايت فيلم الواحد ممكن يتفرج عليه ويبقى مبهج، ويطلع من الفيلم از فيل جود فيلم، ومش فيلم اللي هو الواحد يخش يعيط وخلاص. طيب، قبل ما ندخل بس على فقرة جديدة عن الدعم والسينما، عندي سؤال خاص بشخصيتين موقفين في السيناريو. آم، المشهد بتاع زعيم المتسولين تحت الكوبري، لما حكى عن كان اسمه حامد، ان هو حصل له حادثة، وان هو ضحايا كذا، وان احنا كلنا ضحايا كذا. وحكى بقى حكاية، ادى التفسير بتاع يوم الدين. آه، انا جالي احساس كده، هو ده المشهد ده والمشهد بتاع كلام الاب. حسيت انه لو ما كانوش لو الاب ما كانش اتكلم كان هيبقى اقوى، او كلام نطقه خد من قوة المشهد. انا في مشاهد انا بكيت عنه. فده حسيت اول ما نطق خد من قوة المشهد شوية. وحسيت انه احد الشخص اللي بيتكلم عن حامد ده، يعني كأن انت حملته افكارك، لانه كمان مجموعة المتسولين طلعوا كلهم يعني ايجابيين، وشخصيات يعني ملايكة تقريبا. انا غالبا يعني بصي، انا موافق. انا برجع للي انا كنت قلت قبل كده، ان حاسس ان انا اتفرجت على الفيلم النهارده هشوف في حاجات كتيره جدا ما كنتش كنت هغيرها. ده جزء من البروسيس اوف فيلم ميكنج. يعني بتفرج على حاجه، لو اتفرجت انا متاكد ان اتفرجت على المشاهد دي النهارده هقول نص الكلام ده كان ممكن يتشال، كان ممكن يتعمل بطريقه ثانيه خالص. كان ممكن ما يبقاش في مزيكا خالص، كان في مليون طريقه كانت ممكن الحاجات دي توصل باشكال مختلفه. مش شرط دي وقتها، دي الفتره اللي انا كنت حسيت ان وقتها دي كانت احسن طريقه ان انا احكي بيها الموقف ده، او اعبر بيها عن الموقف ده. يمكن لو اتفرجت عليه تاني هكون مغير رايي. It's very possible. اوكي، صدرك رحب جدا يعني. آه، طيب نتكلم بقى عن السينما والدعم. انت بترفض فكرة تصنيف الافلام، افلام للمهرجانات وافلام للجمهور. طيب، انت فيلمك يوم الدين رغم كل النجاح اللي هو حققه، وان هو برضو كان ليه جمهور كويس، بس مقارنة بالافلام الجماهيرية او السينما التجارية، مش الجمهور. يعني انتوا تقريبا كنتوا بتعرضوا يومين في الاسبوع، والقاعة وقتها كانت بتبقى كومبليت، بس ستيل يومين في الاسبوع. فانت في تقديرك، او هل بيشغل ذهنك انك الفيلم اللي جاي ازاي تحقق المعادلة الصعبة دي، ما تتنازلش عن احلامك في نفس الوقت تجذب الجمهور؟
اعتقد ان هو احنا وقت الفيلم ما نزل ما اعتقدش انه كان يومين في الاسبوع، اعتقد كان يوميا لحد النهايه، طبعا بقى يومين في الاسبوع. بس جنرالي يعني دي برضو ملهاش فورمولا في حاجات. الفيلم ده احنا كناش عارفين الفيلم ده ممكن يتفرج عليه 5 تنفار في بدروم. فكون ان هو يتعرض في السينما، يبقى عنده ريليسز في بلاد بره، في حتت انا عمري ما كنت اتوقع ان الفيلم يتعرض فيها. ده بالنسبه لنا كان نجاح، لان هو ان القصه الصغيره اللي احنا كنا بنعملها، اللي احنا عملناها يعني فعلا انتجت في ظروف صعبه جدا. ان هي اتشافت اصلا، دي بالنسبه لنا هو ده كان السكسس بتاعه. مش بدور على ارقام قوي. مش هقول بقى الفيلم اتصرف فيه كذا وبعدين خدنا فيه كذا وده الجمهور اللي دخل فيه كذا. دي حاجه، دي conversations بسيبها للمنتجين، بسيبها للناس تانية. انا بعمل فيلم انا احب ان الناس تشوفه. بعمل فيلم انا مقتنع بيه، واي حاجه تانية بتيجي منها دي بتبقى من عند ربنا. يعني حتى في تفكيرك في الافلام اللي جايه مش هتفكر في الجمهور، هتبقى بتنحيه برضو، يعني يهمك الفيلم يتعمل وبس. لا اعتقد ده بتبقى معادله صعبه جدا، او تبقى داخله غلط. لو واحد دخل بيقول انا عاوز اعمل فيلم للجمهور، او عاوز اعمل فيلم لحاجه معينه. انا يعني مثلا اللي انا ممكن اتعلمه ان في اخطاء عملتها مثلا في الفيلم الاولاني مش عاوز اعملها تاني، او في حاجات انا كنت المفروض اعملها وما عملتهاش ولازم اعملها. بس عمري يعني مش هفكر فيها من ناحيه هل الجمهور هيحب ده ولا مش هيحب ده، لان هو انا مش اعتقد الموضوع لازم يجي indirectly. يعني لازم اعمل فيلم انا مقتنع بيه والجمهور يحبه، مش اعمل فيلم الجمهور يحبه وانا مش مقتنع قوي. اعتقد الفيلم المثالي هو اللي هو بيجمع بين الاثنين، بعمل فيلم بالظبط انا مقتنع بيه والجمهور حبه. في حد بعت يسأل انت ليه اخترت شخصية بشاي مسيحي؟ ليه اخترت البطل مسيحي؟ لان وقتها لو اتذكر صح كان مش فاكر كانت تفاصيل ايه. اعتقد كان في كذا شخصيه مسيحيه في المستعمره، و... وانا كان عاجبني اسم بشاي، وكان عاجبني القصه اللي اتحكت، اللي كنت بسمعها من الناس، وده كان حسيته جزء من القصه. يعني قصه ان هو فوق ان هو منبوذ. هو كان كمان جاي من جاي من مانورتي وجاي من الصعيد، وكان في كان كان ديتيل كده حاسه كان انترستنج جدا بالنسبه لي. مم. ويبقى فيه الدلالة اللي انت عاوزها. آم، في بقى حاجة متعلقة أنا عجباني جدا شخصية والدتك الحقيقة. شفتها وقت المهرجان كان قالت جملة ظريفة أوي. طلبت إنه لازم الحكومة تهتم بدعم الشباب عشان يعملوا أفلام كويسة. إنه مش بس لما تجربة تطلع قوية تبتدي الناس تقول مصر واسم مصر، لازم مصر تعمل حاجة علشان تساعد الشباب دول. محدش قادر يتصور قد ايه دينا وابو بكر تعبوا في مصر وهم بيصوروا الفيلم ده. المفروض ان الجهات الحكومية او الثقافية في مصر تدعم الشباب. انت رأيك ازاي الدولة ترجع تاني للانتاج او ازاي تدعم الشباب؟ اعتقد بالنسبه لي بيبقى يعني بشوفه من منظور مختلف شويه. انا شايف ان مصر يعني تاريخيا حتى آه، مش بس من اقدم البلاد اللي عندها السينما، بس كمان عندها اوتبوت من السينما كبير جدا، عندها اندستري واسعه جدا، ادفانسد جدا، بتصور حاجات يعني من المناطق قليله اللي هي عندها كرو، عندها ناس، عندها اندستري كبيره، صناعة ويعني مش زي صناعة بلاد ضخمة. كتيره. نعم. صناعة ضخمة. عندها بالظبط، عندها صناعة كبيرة، وعندها ناس كتير قوي بتشتغل في الصناعة دي. مش اللي هو أنا عاوز أصور فيلم في مصر فيه بثلاثة أربعة بس هم اللي ممكن يعني الموضوع مش كده خالص. فأعتقد إن اتس شيم إن ما نبقاش
نشتغل على ان احنا نجذب اكتر ان ناس كتير تعمل افلام، ان اي حد يعمل افلام، وان يبقى في مثلا زي ما يبقى بلاد كتير عندها فاندز معينه، هي دي الفاندز اللي لازم واحد يقدم لها عشان خاطر يعمل فيلم. ما يبقاش عندنا فاند كبير جدا. انا عارف ان الامكانيات ممكن ما تسمحش، وان الحاجات دي مش موجوده قوي، او ان يمكن التفكير مش موجود في السكه دي، على اساس ان احنا اوريدي عندنا صناعه موجوده فمش محتاجين. انا شايف ان ليه ما نبقاش هاب، يعني ليه ما نبقاش هاب للفيلم ميكرز ان يجوا يعملوا افلام. انا مش بس بتكلم على ناس مخرجين بره، بس بتكلم على الاندبندنت فيلم ميكرز الصغيرين. اعتقد ان الفيلم ميكر الصغير اللي فعلا بيعمل فيلم مستقل من غير فلوس بيبقى عنده صعوبه، لان هو اول حاجه بيفكر فيها ازاي يخش في الوسط، وشايف يعني مش بيفكر في ان ازاي اعمل الفيلم بتاعي. هو بالنسبه له لازم قوي يخش في الوسط عشان تجيله فرصه انه يعمل فيلم، لان يمكن هو بيحس ان هي دي السكه. فليه احنا ما نوسعش الموضوع ده ويبقى الموضوع نبقى فيري ويلكم، زي ما مثلا نقارن بان جوه مثلا امريكا في ولايات محدده بيتصور فيها حاجات كتيره قوي. في ولايه جورجيا مثلا بيتصور فيها مسلسلات كتير جدا، مسلسلات ممكن تبقى تسات اصلا في نيويورك، بس بيروحوا يصوروا في جورجيا لان هي بتدي تاكس انسنتيفز، بتدي لو انت بتستخدم ناس، بتشغل ناس من الولايه دي، بيبقى في خصومات معينه بتساعد البادجت بتاعت الفيلم لو واحد، خصوصا لو البادجت بتاع الفيلم كبير. فليه احنا ما نعملش مثلا انسنتيف زي دي؟ اعتقد دي هتبقى بتنشر كتير جدا للصناعه، وتساعد كتير قوي مواهب بتكون عندها مشاكل ان هي تعمل افلامها. لان انا عارف ناس كتير عندها افلام عاوزين يعملوها، عندهم مضاف جدا في مخهم، عارفين هم عاوزين يعملوا ايه، بس محتاجين فلوس. فهنروح لمين يعني هنروح لمين؟ خصوصا لو البادجت اكبر شويه من الاوفرز اللي موجوده. فليه احنا ما نعملش الحاجات دي؟ احنا زي ما قلنا احنا اوريدي عندنا انفراستراكشر كبيره جدا في السينما، يعني لا يستهان بها. وانا حاسس ان احنا ساعات مش بنديها، بنستقل منها بيها شويه، او مش عاملين حسابنا هي كبيره قد ايه. أعتقد جزء منها ليه علاقة بالبيروقراطية، لأنه كان في محاولات إن أفلام تيجي تتصور في مصر وبتطفش في النهاية. يعني المغرب خدت معظم الحاجات، وفي تجارب منها تحولت لإنتاج مشترك، يعني بيبقوا جايين بهدف التصوير، فيتحول فجأة من مجرد تصوير لكو برودكشن في الإنتاج. فأنت في هنا كذا جهة بتطلب تأمين، وبتطلب نسبة ضريبية وأشياء من هذا القبيل. وكل دي حاجات اللي الناس بتفكر فيها في البدايه خالص. يعني الفيلم ده، صناعه الافلام دي اتس بزنس. يعني الواحد يعني بيحاول يعمل حاجه ليها قيمه. بس معظم الشركات الانتاج بتخش عليها ان هو يعني بستثمر فلوس ومفروض ترجع لي بشكل او باخر. فلو احنا نشطنا او بنفكر ننشط الموضوع ده، لازم نقدم سيرفيسز موجوده تخلي اي حد يحب يجي يقول، يبقى بيفكر اول حاجه يصور فيها في الميدل ايست يقول احب اصور في مصر، لان مصر بتقدم يعني ما بيبقاش في مشاكل في الدخول وفي الخروج، وبيبقى مفيش مشاكل في الورق وكل الحاجات اللي بتعطل التصوير، وممكن يبقى في خصومات معينه. ودي حاجه في الاخر هترجع لنا. يعني بالنسبه لي اتس كومن سنس، ان هترجع بالفضل بالخير لكل حد ما انفولد. يعني دي حاجه لا مش هتاخد من اي حد، وبالعكس هتدي لكل حد. تمام، متفقة معاك تماما. في حد من المتابعين بيسأل: بتعرف تكتب ازاي وانت مش شايف خطوة الانتاج هتيجي ازاي، خاصة في الظروف الصعبة الحالية؟ والله مش عارف، لان هي ما حدش عارف اللي بيحصل ايه. احنا من بدايه السنه، من اول ما كورونا بدات، كل واحد يعني لما تساله تفتكر هيحصل ايه بيعمل كده، لان هو مفيش حد عارف اللي هيحصل ايه. اعتقد احنا ممكن الموضوع ده يقعد معانا سنين قدام. ممكن بعد بكره واحد يخترع مصل للموضوع، والموضوع كله يختفي في غضون اسبوع. الموضوع مش واضح. اللي نقدر نعمله ان احنا نكمل، ان احنا نفكر او نكتب اتليست، وان الموضوع ده ما ياثرش فينا. طبعا هو يعني لا خلاف ان هو هيأثر، وهو اوريدي مأثر، لان هو في مهرجانات ما اشتغلتش السنه دي،
وبالتالي في افلام كتيره كانت المفروض تنزل ما نزلتش على طول. فدي يعني دي حاجه للاسف، دي كانت حاجه يعني خارج اراده اي حد. بس we have to make the best out of it. دي حاجه قدريه ملهاش حل غير ان احنا نكمل كأن مفيش حاجه، يعني نكمل. احنا كنت عاوز تعمل الفيلم ده هكمل، انا في فيلم معين عاوز اعمله. طبعا ممكن انه يبقى unrealistic دلوقتي يتعمل، ان هو محتاج فلوس ومحتاج حاجات كتيره تحصل. ممكن يمكن اضطر استنى عليه شويه، بس ده مش بيقلل من اللي عاوز اعمله، لان انا ما اعرفش ممكن بكره الاقي الموضوع ده انتهى، والاقي ان في فلوس، والاقي ان في ناس جاهزه تصور وانزل اصور. فلازم تبقى مستعد. في سؤال من إيهاب من المتابعين بيقول لك تفتكر إن عندك ستايل ثابت معين لكل أفلامك؟ هل المفروض نتوقع إن أفلامك الجاية هتكون نفس ستايل يوم الدين، ولا أنت دايما بتحب التجريب في ستايلز مختلفة؟ ما اعتقدش ان يعني يمكن بيبقى في حاجه معينه، انا مش عارف لو هي ستايل ولا لا، لان الستايل بيتغير اعتقد كمان بيتغير مع السن اللي بيعمل الموضوع ده، لان هو بيعدي على حاجات جديده في حياته، والحاجات دي بتاثر فيه وفي الاخر بنشوفها في شغله. فما اعتقدش ان يعني ستايل هيبقى فيه تغييرات. اعتقد في فريم معين بيبقى موجود، فريم معين ان هو في قصه، يمكن قصص معينه الواحد عاوز يحكيها، او يبقى عاوز يحكيها بشكل معين. او في ناس بتقول انا عمري ما عاوز اعمل فيلم هوليوود كبير، فيلم زي ما اعرفش يعني الفيلم اللي هي بيج بادجت اللي هي الكبيره دي جدا، لان هو ممكن بيكون بيخسر كنترول على حاجات كتيره. دي حاجه يعني بسيبها مفتوحه. انا مش عارف المستقبل فيه ايه. انا عارف ان في قصه، في افلام معينه عاوز اعملها، بس مش بحاول ما احددش نفسي، اني بقول انا ما بعملش غير نوعيه الافلام دي، لان دي بالعكس انا اصلا مش عاوز اعمل نفس الفيلم مرتين. انا مش عاوز اعمل او نفس شكل الفيلم مرتين. I'm not interested in that. I'm interested ان انا ان استكشف حاجات جديده، واتشالنج نفسي بحاجات جديده، لان لو عملت كل الحاجات اللي انا حاسس ان انا كويس فيها، طب ما كانش حد غلب يعني. انا حاسس ان التشالنج هو ان انا اعمل حاجات صعبه عليا. طيب هسألك، هل أنت عملت في الأفلام القصيرة حاجات دعائية أو إعلانات؟ الأفلام القصيرة قبل ما تشتغل في يوم الدين؟ دعائيه اعلانات عملت. يعني اشتغلت حاجات كتيره لما كنت وانا طالب في نيويورك، وبعدها بالفتره اللي كنت عايش فيها هناك كان اشتغلت في حاجات كتيره جدا، مش بس ده. اشتغلت في كل كرو بوزيشنز اللي موجوده. كنت جافر، وكنت ساوند، وكنت بسوق عربيه النقل اللي فيها الاكويبمنت يعني. كل دي انا جربت كل حاجه. من ضمنهم اكيد كان في حاجات دعائيه، معظمها كان اون سبيك، يعني ما كانتش اوريدي لشركه معينه، بس كانت تخيل لاعلان ممكن يبقى لشركه. و يعني زي ما بقول لك انا جربت كل حاجه، يعني كل الحاجات اللي انا كنت انترستد ان اشتغل في كل حاجه، وجرب كل حاجه، وبالذات في الفيلم كرو بوزيشنز اللي هي ورا الكاميرا. كنت عاوز اني اشتغل في كل البوزيشنز دي، اللي كنت عاوز اعرف السوق بيشتغل ازاي. كنت عاوز اعرف في الاي دي. انا كنت اي دي لفتره في نيويورك، وكنت عاوز اعرف في الموضوع بيشتغل ازاي. كنت عاوز اعرف البروديوسرز بيعملوا ايه، والاديتورز بيعملوا ايه. كل الحاجات دي افادتني في عملي كمخرج، لان انا ببقى عارف الناس دي بتشتغل ازاي. ببقى متفهم البروسيس، وببقى عندي ريسبكت للبروسيس اكتر من لو انا مش عارف اي حاجه ومش فاهم المشكله ايه. يعني لو في مثلا مشكله وانا مش هبقى فاهمها، فبالتالي يعني بتفقد اهميتها. طبعا. طيب هل لو جات لك فرصة إنك تشتغل إعلان في أي وقت، حاليا أو بعدين، هل توافق ولا تقول لا أنا مخرج سينما ومش مش هشتغل إعلانات؟ ده اكيد اكيد هوافق. انا مش بحدد نفسي لان اقول انا ما بعملش غير افلام. اللي بالعكس احنا يعني بفكر في تي في شو دلوقتي بعملها، وبفكر في فورمات كتيره، بالذات في بدايه الكورونا لما الدنيا كلها قفلت وكنا قاعدين لمده شهر في البيت ما بننزلش. بدات ارجع تاني للروت بتاعتي، اللي هي ان اعمل افلام قصيره بيست اون مونتاج لاركايف فوتج وبيكتشرز وفويس اوفر ليا.
حاجات بدرب نفسي بيها، وحاجات انا حاسس انا كويس فيها وبمشي ايدي فيها. فانا مش بحدد نفسي خالص لحاجه كده، بالعكس انا لو حد قال لي تعالى اعمل اعلان طبعا يعني نفس الحاجه اللي في افلام قصيره وبتاع، كل حاجه دي لو انا يعني بحس ان لازم اشوف حاجه فيها. لو في فيلم قصير انا نفسي اشوفه يتعمل، ليه ما اعملوش؟ يعني الموضوع كله بيرجع للقصه في الاخر. بنفس الفكرة، هل ممكن تقبل تشتغل للتلفزيون، تخرج للتلفزيون؟ اه طبعا. ثلاث. طبعا. على فكره كل يعني احسن الشغل اللي بيتعمل دلوقتي هو في التلفزيون. احنا من ساعه يعني بدايه الالفينات مع ذا سوبرانوس وذا واير والمسلسلات اللي عملتها اتش بي او، هم غيروا خريطه التلفزيون شويه. قبل كده التلفزيون كان بيبص له بفكره اللي هو الدراما اللايت، اللي هي الكونسيومرست جدا، اللي هي بتتعرض بالنهار وما بتبقى للناس معينه عاوزين يخلصوا وخلاص، وبيبقى فورماليك جدا. والشوز دي غيرت الخريطه شويه بالشكل ده، وبعديها نتفليكس جت وغيرت الخريطه بشكل اخر. فالتلفزيون اكشلي دلوقتي هو الميديوم المفضل لناس كتير، الفيورز. الناس بشكل او باخر بطلت تروح السينما، ودلوقتي بالذات مع بدايه الكورونا السينما اتقفلت. مع لما يجوا يفتحوا تاني، هل الناس هترجع بنفس الاشكال تاني؟ انا ما اعرفش، يمكن انا غلطان في الموضوع ده، بس ممكن الموضوع ده هياخد سنين على بال ما يرجع تاني. فالتلفزيون از ميديوم باورفul جدا، وبيوصل للناس كلها. طيب، سؤال أخير، هل أنت ممكن إن أنت تقبل شغل من آخرين تخرجه، ولا أنت عاوز تبقى أنت المخرج المؤلف؟ لا بالعكس، انا نفسي اخرج حاجه ما كتبتهاش. انا حاسس ان دي حاجه ما عملتهاش عملتها، لا تقريبا ما اعتقدش ان عملتها قبل كده. بس دي حاجه نفسي اعملها في فيلم، ان تبقى حاجه انا ما اخرجتهاش. يعني ابقى ليا يعني اتكلم طبعا مع الكاتب، بس احب جدا ان يبقى حاجه مش شرط انا كتبتها. في حد سأل سؤال بس احنا الحقيقة جاوبنا عليه، عن اللغة البصرية. طيب، انت في حاجة تحب تقولها انا ما سألتكش فيها، او تحب تقول ايه في نهاية اللقاء؟ والله مش عارف. انا حاسس ان كلمات حاجات كتيره. انا بالنسبه لي يعني دي قلتها قبل كده بس ممكن ارجع لها تاني، ان هو كل حاجه بترجع للقصه في الاخر. هل القصه دي انا مقتنع بيها، ومقتنع بيها ليه؟ وهل دي حاجه تستحق ان الواحد يعمل عنها فيلم؟ لان الواحد يعمل فيلم ده بياخد كتير من عمرك الى حد ما. هو يعني خد 5 سنين ان نعمل الفيلم ده، خد حاجات كتيره جدا حصلت لنا. والفيلم ده بيبقى حياتك الى حد ما. يعني ال5 سنين دي هو الفيلم ده كان هو ده حياتي. ف لو واحد دخل عاوز يعمل فيلم، هو لازم يبقى مقتنع بيه، لازم يبقى حاجه يفكر فيها، يقول هل فعلا لمده، هو يعني 5 سنين ده كان اكسبشن، بس احنا بنتكلم في لو واحد بيعمل فيلم بيقعد اتليست سنتين بيشتغل عليه دي اند نايت. سو هل القصه دي حاجه انت عاوز تعيش بيها لمده سنتين؟ هل انت اللي عاوز تقعد كل يوم تفكر في ازاي تعمل الفيلم ده؟ هي دي حاجه لازم اعتقد اي حد صغير عاوز يخش في المجال ده ان هو يفكر فيه لما يختار الفيلم اللي هو عاوز يعمله. ان هو لو داخل وعنده شك ان الفيلم ده هو مش عاوز يعمله اصلا، بس يعمله كده بس وخلاص، هيتعب جدا. لان الحاجه الوحيده اللي خلتنا نخلص الفيلم ده هو ان احنا كنا عارفين ومقتنعين بان الفيلم ده لو خلص ممكن يبقى كويس. الاقتناع والإيمان، كنتوا مؤمنين بالمشروع بتاعكم. وفي جملة مهمة انت قلتها انت ودينا اكتر من مرة، انك وانت بتشتغل على المشروع بتاعك غلط جدا انك تبص على بره المشروع. ان ايه؟ من الخطأ ان انت تبص بره المشروع، ان مين عايز المشروع شكله ايه، او انا بعمل المشروع علشان ايه. انت بتركز على المشروع بتاعك وعلى الفكرة بتاعتك نفسها، بدون لان توقع. وقتها الواحد بيعمل حاجه بصوت حد تاني مختلف. انا ضد فكره ان الواحد يقول انا مش هفكر خالص في الناس هتستقبل الموضوع ده ازاي. بس كل حاجه ليها بالانس.
اعتقد كل حاجه ليها بالانس لحد ما. والواحد ما ينفعش يقعد يركز في فكره ان هو الناس هتستقبل الفيلم ازاي، على قد ما الواحد يفكر انا ممكن اوصله للناس ازاي بشكل يليق بقصه الفيلم. اوكي. المخرج الشاب ابو بكر شوقي، مخرج يوم الدين، سعيده جدا ان انا عملت معاك الحوار ده، واتمنى ان انا اشوف لك فيلم ومجموعه افلام تمتعنا بيها ان شاء الله في المستقبل. ان شاء الله قريب، ربنا يسهل. وتحياتي لدينا، واتمنى تمتد مشاريعكم سوا ان شاء الله. ان شاء الله. مع باي السلامه. باي. باي.